العالم تحسد، تقول لك هذا شغله قوي وهذا ميل وعنده، والله عنده حصل بس ما مرتاح. والله يعوض، خلي ياخذوا كل الفلوس بس يرجعوا لي ابني. كل الفلوس والشغل طز بيها، كلها ما اريدها. الحمد لله، الف الحمد لله والشكر. ما تعادل اظفر من اظفر ابني. الف الحمد لله والشكر، انا لله وانا اليه راجعون. الحمد لله والشكر. من اتذكر اشتعل قلبي. الله يعطي شيء وياخذ شيء. انطاني وانطاني اكثر من قيمتي، بس اخذ اغلى ما املك. ان شاء الله الله يعوض.